اسال عنك، اذا قالوا له خوش ولد اعطيك بنتي. ان شاء الله عمي، اسال براحتك، انا راح اروح هسه. هسه هذا يسال من عليه، خوف يروح يسال له واحد ولا انه يقول له هذا يشرب ويدور بنات. هذا منصور هنا، ما شاء الله تبارك الرحمن، بارك الله بيك، بارك الله بيك ابني، بارك الله بيك ابني. بس ليش صليت بالشارع؟ عمي، انا وين ما يقول الله اكبر اسجد قبل بالشارع، انا دائما على وضوء. عافية ابني. لا يعطيني لو لا هم جي. هاي شنو؟ وين ما اروح اشوف منصور اليوم. هسه هذا شو اسوي قدامه؟ اي اعمى، الله جابك وجيت، تعال تفضل حبيبي، انا احب اساعد الفقراء. عافية ابني، بارك الله بيك. تخيل يا عمو، انا امشي على اصابعي هيجي على مود ما ادوس النملة. بارك الله بيك ابني. من مال الله ما اعطينا ربيع، نمشي ضالين يجدون. ها عمي، شنو هاي؟ حبيبي. عبالي تسوي له شيء. ايش قد تريد حبيبي؟ هذا شو يصير منك؟ ابو خطيبتي. طينا 25. بس مو هواي تطلب انت؟ بارك الله بيك عمي. طينا بعد 25، لا اقول له راد يضربني. بسيطه، الزمك هاك. شنو؟ ايش قلت؟ اقصد تدلل. بارك الله بيك عمي، في مان الله. يلا انا هم راح اروح. لا، وين تريد؟ اوقف، تظني دقيقة. اخ، اريد اروح، انت صارت شغله. انتظرني، اوقف بس دقيقة، اوقف. ايه هسه جيبها. خد اشوفه شو يسوي. اخ، ضرب الفقير، ولك ليش تضرب الفقير؟ امشي لابوك لابو الفقير. امشي، بعد مالك مرة. وين ما اروح القاك، لابوك لابو بنتك لابو اللي ياخذ منك، وانت ولي.